اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الكغاطان بالمقارونيه وبفواكه البحر بواحد la sauce اللي كتجي خطيرة وبنينه ومعلكه. وعلى بركة الله ندوزو الطريقة. فواحد المقله درت شوية ديال الزبدة، شوية ديال زيت البلديه، واحد الضريس ديال الثومه محكوك، وكنشحروا فيه واحد شوية ديال الكالامار. ممكن تستعملوا اي نوع ديال الحوت بغيتو. هنايا دزت كنوجد البيشاميل، درت كاس كبير ديال الحليب كيسخن، وهنا كنت سالقه les pâtes صفيتهم درتهم في ال moule. وفي نفس المقله كنحيدوا الكالامار وكنشحر شوية ديال الكروفيت، وكندوز نكمل البيشاميل ديالي. درت فيها معلقه كبيرة ديال الزبدة، شوية الملحة والابزار، واحد جوج معالق ديال الطحين، وكنطربوا كلشي مزيان على عافية مهيله حتى كتوجد لينا. وهنا كنديروا داك فواكه البحر على المقارونيه. وفي نفس المقله شحرت شوية ديال les champignons، وهاد la sauce ديال بيشاميل كنزيد عليها هاد صوص ديال الفرماج اللي لذيذة لذيذة بزاف، ما كتحتاجش كاع تزيدوا ال fromage râpé او لا اي حاجة. كتخلطوا كلشي مزيان وهي باقا سخونة.